السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، نتمنى إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. دائما نوافيكم بالجديد اللي كنديرو في السجن عندنا وبالأجواج اللي كندخلو. نولعوكم إن شاء الله في الذكر الممتاز اللي أصلا الأب ديالو تبارك الله بطل، والأب والجد ديالو تبارك الله بطل، والجد جدو حتى هو تبارك الله بطل. وهاد الذكر الاخوان من الحمام ديال البوكو ديال الحاج الرطلي، ضفنا عليه شي اضافات ديال شي حمام من عندنا باش حسنا له الدماء. ولحد الان الاخوان تقريبا منذ تقريبا من كدا و90 وهاد السلالة في السطح عندي ومازال خدامه لحد الان، حد هاد السنة هادي. حتى بنت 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 هذا حتى هي شنبوره لعبت بها المطلق ديال اركانه، وراه مديكلاريه تبارك الله مزيان، راه ما بايتاش زعما كاين برا ولا شي حاجة، مديكلاريه مزيان. حيت الاخوان تنقلبوا على واحد الحمام، نقلبوا على واحد الحمام اللي يلعب معنا سباقات يكونوا صعاب، ويجي بواحد اللياقة كما تنقولوا، يجي بواحد اللياقة ممتازة ويجي ما مسهوتش، باش ان شاء الله حتى الا لعبناه في الماراطون ويكون ماراطون صعب يخرج بشي نتيجة اللي غتكون ممتازة. بالنسبة للاخوان هاد الذكر هذا غادي نعاودوا ان شاء الله نعاودوا نستنسخوا منه نفس الدماء ان شاء الله باذن الله. بالنسبة لهاد الذكر هذا الاخوان كيف ما تتشوفوا معايا، هو الخدمة عنده في الجنحين، عنده الخدمة في الجنحين جوج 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 أربعة. بالنسبة للعينين الاخوان خلاص راكم عارفين الاخوان، العينين ديال البوكو راه هما العينين ديال الاردن وهما العينين ديال السبيريت. بالنسبة تبارك الله، وكتشوفوا بان البؤبؤ ديال الحمامة صغيور، كل ما كان البؤبؤ الاخوان ديال الحمامة صغيور كل ما كان عندها la capacité ديال المسافات الطويلة وكان عندها ال zoom مزيان. وكيف ما كتشوفوا الاخوان كتزومي وكتصغار، عندها البيبي ديال العين ولا البؤبؤ ديال العين ولا الممو ديال العين كيف ما تنقولوا حنايا، تيكبر وتيصغار، كنعرفها بانها حمامه ممتازة. وبالنسبة للاخوان كنشوفوا la serge ديال العين، كنشوفوا la serge ديال العين فهمتي، وكنشوفوا الدورة اللي دايرة بالعين، وكاين واحد ال cercle داير بالعين، وكاين واحد الصفوريه دايرة بالعين، وكاين واحد الحموريه دايرة بالعين. هذوك الاخوان تيخصنا نعرفوا علاش هذاك الحمام اللي كيكون ممتاز وتيكون بطل علاش كتكون فيه هاد المميزات. راه ما جاش وهضروا على العين ولا هضروا على الحمامة اللي كتكون بطاله. بالنسبة للاخوان الحمام كامل اللي بطل عندي كله بديك الصفات، ما كاينش شي حمامه خالية من دوك الصفات. واي واحد واي مولوع طلعت لعنده ولقيت عنده شي حمامه بطلة كنقلبها كنلقاها بنفس الصفات. بالنسبة لهاد المنطقة اللي عندنا هنايا وغير هاد المنطقة اللي عندنا هنايا. وبالنسبة للاخوان la condition physique، la condition physique راه ماشي هي اللي كتجيب الحمام. la condition physique الا جينا نشوفوا الاجداد ديال هذا والاحفاد ديالهم وكذا وهذه لا علاقة ب la condition physique. فيهم الريش، فيهم الجنحين، فيهم العينين، وفيهم la caractère، فيهم الميزات في العقل، الذكاء في العقل. دابا الاخوان هذا جوجناه لختو من الام، جوجناه لختو من الام، حيت هاد الذكر هذا كنا جوجناه لخالته، خالته ما بغاش تحط معاه، حلفات ما تحط معاه، حولناه غير من ديك السجنه لهاد السجنه، حلفات ما تحط، كنطلقها كتمشي للسجنه ديالها اللي مولفه كتبيض وتفرخ بها، فحيدناها تنشوفوا لها شي ذكر اخر اللي يناسبها، دابا نوريكم الاخوان اختو من الام واختو الاخوان. هو اصلا هاد الذكر هذا راه ما عمرو لعب، اختو ما عمرها لعبت، ولكن الاصل ديالهم كله لاعب وخوتهم لاعبين وخوتهم ابطال. وحنا كيف ما تنقولوا فاش كتهز الحميمات اللي تفرخ بهم وانت اللي كتكون عندك الشجرة كتهز منها الثمرات اللي كيكونوا باينين وغادي يعطيوك شي حاجة اللي مزيانه فهمتي. ديما راكم عارفين كيف ما داك اللي كيصيد المقنين راه كيدير الغربال المقنين عاد كيهبط الشيء الاخر. وكيكون مولوع، تيدير الغربال المقنين عاد كيهبط الشيء الاخر يبيعو في السوق، الحرتوكه عاد كيهبطها يبيعها في السوق. راه كذلك هو المولوع راه تيهز اجود الحمام اللي تنتج عنده كيخليه ليه يفرخ به، فهمتي؟ وديك الساعة عاد الا جات شي حاجة واحدة اخرى كيخرجها للمواليع الاخرين، فهمتي؟ ديما الانسان تيكون خلا واحد الحاجة ليه اللي هي كتكون top في العينين ديالو، هو اللي عارف المميزات ديالها وعلاش كتخلاها والصفات اللي فيها. علاش هادشي هذا باش تشوفوا. غنوريكم الاخوان النتوه اللي درت له، وغادي نوريكم بنت بنتو، نوريكم بنت بنتو، وغادي نوريكم بنت بنتو، بنت بنتو لعبه اركانه في 2021، وغادي نوريكم بنت بنتو لعبه في 2023 2024. بالنسبة للاخوان حنا غير تنشاركوا معكم الولاعه اللي عندنا في السطح. بالنسبة للاخوان هذه اخت البكرعيه directe اللي déclara بها خالد فاس deuxième، اختها directe من الاب والام، واختو هو من الام، اختو من الام. حمامه تبارك الله ممتازة. خلاص هاد الحمامة عاطيانا ولاد جرار وعاطيانا اركانه، وراه عندنا واحد الربعه د الفريخات ديالها مع ذكر اخر ديال المسافة، لكني بغينا نشوفوها مع هاد الذكر هذا شنو غتعطينا. بالنسبة للاخوان هاد الحمامة كتكمل داك الذكر، كتكملو في la condition physique، وكتكملو الاخوان حتى في العينين. وهي هاد الحمامة هادي حتى هي عندها نفس الجناح، عندها تبارك الله حتى هي عندها جوج، عندها تبارك الله حتى هي جوج، ولكن هي زايدة عليه في جناح الاخوان، وجناحو شوية les barrettes غلاض. هذه عندها جناح تبارك الله رقاقين، وعندها التهويه بحال la cigogne. المهم وسريعة الاخوان عليه، هاد الحمامة هذه سريعة عليه، حيت هاد الحمامات هادو كيبداو يديكلاراو من 260 للعقبه الفوق، تيلعبوا مزيان. هذه دابا كتسمى اختو من الام. حنا غادي ان شاء الله غادي نفرخوا بينها واحد اربعة الفريخات، جوج فريخات الاخوان خلاص غادي يبقاو ما يلعبوش، وجوج غيلعبوا تجلاو الله يعاوننا ويعاون. الجوج اللي غيبقاو لنا هما اللي غادي نخدموا بهم الاخوان، غنخدموا بهم كوسونغ. حنا دابا راه بحال ولينا بحال المبتدئين، عاد كنصلحوا الجناح وعاد كنقادوا داكشي، ولكن راه ما غنمشيوش نشريو الحمل، حيت فاش كتكون عندك الشركة ديالك، الشركة ديالك هي اللي خصها تنافس الشركات الاخرين، ماشي تمشي تشري من عند الشركات الاخرين. كيف ما تنقولوا شي شركة قديمة ما عمرها كتموت، ديما كتبقى السمية ديالها شاعله وكتبقى جوكير. هذاك اللي كتبيع حمامك وتقلب على حمام واحد اخر جديد، وبيع حمامك وقلب على واحد اخر جديد وخدم 6 سنين اخرى ولا 7 سنين اخرى. دابا la ligne الاخوان خدموها غير بيناتها، كاينه هاد la ligne هادي، كاينه la ligne الزورق، كاينه la ligne السحابة، كاينه la ligne ديال الطفاله مفتوحين، نخدموهم غير بيناتهم. اللهم بارك الاخوان. نطلقوا الذكاير ديالها وغادي نوريكم بنت بنتو، ونعاودو نجبدو لكم بنت بنتو، وغنعاودو نجبدو لكم بنت بنتو. المهم ما نعرف الله اعلم فين وصلنا. بالنسبة للاخوان هذه بنت بنتو حتى هي فيها تبارك الله الميزات ديال العينين، هذه بنت بنتو. هذه لعبه الاركانه اللي دازت 500، اللي دازت قاصحة على 700، ديكلارات 700 قبل من 500، واركانه بيتت عباد الله في الزنقة. حتى هي لعبه هذه، لعبه هذاك المطيلق تبارك الله اللهم بارك. هذه راها بنت بنتو. غنجيبو لكم بنت هذه لعبه هذا العام اركانه ومديكلاريه تبارك الله حتى هي 33%. بنت هذه، بنت هذه مع الدم الزرق ديال الصويرية تبارك الله. غنجيبو لكم عاوتاني بنت هذه، بنت هذه عاوتاني مخدومة على هذه اللهم بارك. تولع بنادم غير بالعقل وغادي يفهم غير بالعقل. وحنا جايين غير دقه دقه، فاش غيجي الربح غيجي عاوتاني فحال اللي كنا شحال هذه، غيطيح الفرق يبقى يطيح في دقه واحدة. هذه الاخوان بنت هذه اللي طلقنا. حتى هي لعبه هذا العام اركانه. وللذكر الاخوان راه فريخه وحده، فريخه وحده. كاين شي اخوان قال لك مكرمان سالا على كيفاش ما فهمتش انا. كاين شي وحدين سبحان الله كتعطيهم النخاله وكيبقى يحفروا لك في جنابك. انا راه ما لعبتش ب 120 ولا لعبت ب 140 ولا لعبت بسميتو ولا لعبت ب 60 حمامه، بقات منها 15 حمامه، ثلاثة صيفطناهم لسماره ما طلعوش. ماشي بحالكم نتوما كتقولوا حقا راه حنا مديكلارين الحمام. واش كاين شي واحد في مكناس ديكلارا الحمام اللي صيفط السماره كامل؟ على الله وعليه، هذا اللي قالها الله يمسخو. تلاقاو مع عباد الله كتلقاهم مساكين ما كيعرفوش وكتبقى تكذبوا عليهم ما بقاش الحمام. واش كاين شي واحد ما عندوش الحمام؟ اي واحد عنده الحمام في هذه المدينة هذه. صافي كتبغيو بنادم تيبغي يخسر، كيبغي يخسر الصورة ديال واحد الانسان واحد اخر احسن منه. كتولع وتستافد، خدم مع راسك هكاك، تولع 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 وسير تولع وسير شري الحمام من عند سيادك. هاك ال niveau صعيب عليك اللي كتهضر بزاف. وبالنسبة لك كيسول على الدبلومات، كل commentaire تيقول لك الدبلومات الدبلومات الدبلومات. تقيد على رقبتك الا ما يجي قلب الدبلومات بيديك بلا ما ندير لك ليهم فيديو. وحتى شي نهار غنقدر ندير لك ليهم فيديو ونجبد لك الحمام اللي لعب بكتافو. تولع وتهضر، تولع وهضر، تولع وتسكت، تولع وسكت. الا غتولع وتهضر زيد ديك الهضرة في راسك، ديك الهضرة راه ما كديرنا حنا حتى شي لعبه، راه غير ناشطين. كيت هذاك اللي دايرها بيعه وشريه، خذ ما عطاك الله. 9 الحمامة من اركانه راها ناعسه ما مسالين لهاش. هاكا ودير j'aime وقول تبارك الله. هذاك اللي عيني خايبة.